شو قصتك ما انا جبته، ما فينا نتعامل هيك، بحاول ابعد وانتو قربتو، دولاب عم يبرم تسألني ليه عم بحكي هيك، تيركس بيقول لي احكي لي براسك، ما عليك ما عم نتحدى السلطة باللي عملناه، بس قعدة ممنوع فيها شي بعد ما فهمناه، مش الممنوع مرغوب بيصدر عنه مطلوب، شو قصتك انا مطلوب؟ لا لا هو مطلوب، وين بروح بعيونه والبوبو، مع شي دايما محاول ضبه، اذا حزت المحظوظية ما بعرف اذا بكبه، عم بحكي مبطل وموسع الشمسية، اذا فهمت علي بتكون عفشت، بعدك معنا ولا انكمشت، حياتك جزرة شوفها من غير نظرة، بس ما تاخدها كسرة وتلفها بعدين، حركات قروان وسكن وعيشة لبنان عم تتمثل فينا، الحياة كرة على بسرعة والعالم مش كافينا. مش كافينا يابا، شو كافينا؟ باللي فرد كافينا؟ شربته من شوي، شباب ما كافينا من من شوي بعيد يعني 3:10 ما اخذت معنا ساعة لا نتفي new record man ولا شوي ولا شوي. نفس السؤال عن الممنوعات وين ما كنت، دايما مجموعات من حولي كليوات بحياتي زنت، عالبلد انواع.